قرار عاجل لأصحاب المعاشات والتنفيذ غدا. أعرف التفاصيل. أكدت غرفة العمليات والمتابعة للهيئة القومية للتأمينات الاجتماعية أن جميع منافذ الهيئة وهيئة البريد سوف تستمر بعد غدا الأحد الموافق 21 من شهر فبراير 2021 في صرف معاشات الشهر الحالي لأصحاب المعاشات الذين قاموا بالتخلف عن المواعيد المحددة التي حددتها الهيئة القومية وفقا للجدول الزمني في مطلع الشهر الجاري، وأيضا أصحاب معاشات تكافل وكرامة. وأشارت الهيئة أن يتم الالتزام بجميع الأساليب الاحترازية والإجراءات الوقائية لمواجهة أزمة فيروس كورونا المستجد عن طريق تطهير أماكن الصرف وتطبيق قواعد التباعد الاجتماعي وترك المسافات التي لا تقل عن 1.5 متر بين كل قائم بالصرف وارتداء الكمامات ومنع حدوث أي تكدس أو تزاحم وقت حصول أصحاب المعاشات على مستحقاتهم الشهرية. ويبلغ عدد أصحاب المعاشات في مصر ما يقرب من 10,500,000 قائم بالصرف ومستفيد، ويبلغ التكلفة الإجمالية التي يحصل عليها من الخزانة العامة حوالي 18 مليار جنيها مصريا. وبكده نكون وصلنا لنهاية هذا الخبر. طبتم وطابت أوقاتكم، نلقاكم دايما في أفضل صحة حال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.